المبدأ الأساسي لمعيار المحاسبة الدولي هو إن أنا يجب إثبات المخزون بسعر التكلفة، تمام، أو صافي القيمة الممكن تحققها أيهما أقل، وهنتكلم عن الموضوع ده قدام. طيب تسجيل المخزون الريكوردنج انفنتوري. أنا عندي طريقتين رئيسيتين لتسجيل المخزون لحساب تكلفة المبيعات، هما الجرد الدوري البريودك انفنتوري سيستم، والجرد الدائم البريبيتشوال انفنتوري سيستم. الجرد الدوري ده نظام نهايه الفتره بيسموه البيريود اند سيستم، تمام، ليه اسم كده بس مش شائع قوي، اللي هو البيريود اند سيستم، المقصود بيه البريودك انفنتوري سيستم. وتستخدم كل طريقه حساب دفتر الاستاذ الليدجر اكاونت للمخزون، ولكن لها ادوار مختلفه. ومن الممكن ان تستخدم الشركه النظام الدوري في دفتر الاستاذ العام الخاص بها، وان تستخدم نظام كمبيوتر مختلفا خارج دفتر الاستاذ العام لتتبع تدفق البضائع داخل وخارج المخزون. طيب اول حاجه معايا اللي هو البريودك انفنتوري سيستم، الجرد الدوري، لا يتم تحديثه بشكل مستمر not updated continuously، كل من المخزون الانفنتوري وتكلفه البضاعه المبيعه الكوست اوف جودز سولد، الحاجات دي مش بتتحدث بشكل مستمر، عشان كده بيتم تحديثها بشكل دوري مش مستمر. بشكل دوري يعني كل مثلا 3 شهور، كل شهر، كل سنه كده. وبدلا من ذلك يتم تسجيل المشتريات في حساب المشتريات، انا بعمل برشيز اكاونت بسجل فيه مشترياتي، ما برميش على المخزون، لا انا برمي على المشتريات. تاني حاجه ويتم تسجيل كل معامله بيع عبر قيد دفتر يوميه واحد، وهنشوفوا الكلام ده. وبالتالي فان حساب تكلفه البضاعه المباعه غير موجود خلال الفتره المحاسبيه، ما بيظهرش معايا حاجه اسمها الكوست اوف جودز سولد. ليه؟ لان انا بسجل قيد دفتر يوميه واحد، على عكس البريبيتشوال بيبقى عندي قيدين، فلما بيبقى في قيدين بسجل فيهم تكلفه البضاعه المباعه. ويتم تحديده في نهايه الفتره المحاسبيه عن طريق قيد الاغلاق. بيبقى عندي قيود اقفال، اخد بالك، قيود الاقفال دي بتحدد لي تكلفه البضاعه المباعه في نهايه الفتره. هنشوفوا مثال على الكلام ده كله، لكن خلينا نشوفوا الجرد الدائم البريبيتشوال انفنتوري سيستم. ده بقى بيتم تحديثه بشكل مستمر updated continuously. كل من طبعا بيتم تحديث الانفنتوري وكوست اوف جودز سولد، تكلفه البضاعه المباعه. وفي كل معامله بيع وشراء قد تتطلب بعض المعاملات الاخرى ايضا تحديثا لحساب المخزون. فيقول لك على سبيل المثال مردودات المبيعات والمشتريات، الحاجات دي برضو بتسمى على طول معايا في حساب المخزون. ويتم خصم المشتريات مباشره من حساب المخزون، بينما يتم اجراء قيدين في دفتر اليوميه لكل عمليه بيع. واحد بيهم بسجل قيمة بيع المخزون، والتاني بسجل تكلفة البضاعة المباعة، وهنشوفه ازاي. ولا يتم استخدام حساب المشتريات في نظام الجرد الدائم. الجرد الدائم على طول بيسجل مع المخزون، على عكس الجرد الدوري بيسجل مع حساب المشتريات. هنشوفوا مثال على الكلام ده، لكن خلينا نشوف الملاحظة دي. no matter whether they are using a periodic or perpetual inventory system. يعني مش هتفرق سواء كنت الشركة بتستخدم البريودك او البريبيتشوال. All companies need to determine inventory quantities at the end of accounting period. كل الشركات لازم تروح تعمل جرد مادي لكل المخزون عندها في نهاية الفترة، ماشي، سواء كنت شغال بريودك او شغال بريبيتشوال، كده كده لازم تروح تقارن سجلاتك بالموجود فعلا. ومعايا مثال بيقارن لك ما بين البريبيتشوال والبريودك، واعطيك البيانات دي. البيجنينج انفنتوري كان عندي 100 وحده، الوحده ب$6، فكده انا معايا كام؟ $600. اشتريت 900 ب6، تمام. طبعا مش شرط يكون السعر ثابت، يعني هنا 6 وهنا 6، مش شرط. فاداني 5400. خد بالك من حاجه، انا لو اخدت الرقمين دول جمعتهم على بعض هيديني حاجه بس بنسميها الافيلابل فور يوز، فور يوزد، المتاح للاستخدام. available for used، متاح للاستخدام. وخد بالك من حاجه برضو، ليه انا ليه قلت متاح للاستخدام؟ لاني بتكلم على الدايركت ماتيريال، تمام. هو هنا مش بيتكلم على دايركت ماتيريال،
لو بيتكلم على دايركت هو مش باين يعني، لكن لو بيتكلم على دايركت ماتيريال فبقول عليه available for use. لو بيتكلم على finished goods بقول عليها available for sale، متاح للبيع. تمام، حته كده على الهامش. طيب ده لو البيجننج بلس البرشيزز اللي بنسميهم الانبوتس اللي هي المدخلات. الاثنين دول لازم يساوي الاثنين دول، الانبوتس يساووا الاوتبوتس. الاثنين دول بنسميهم الاوتبوتس، المخرجات، اللي هم ايه؟ المبيعات ومخزون نهايه الفتره. فهي الفكره قايمه ازاي؟ ان انا عندي مدخلات للفتره، مدخلات للفتره حاجه جايه من الفتره اللي فاتت وحاجه انا اشتريتها، فدي مدخلاتي للفتره، فده available for used او available for sale. طيب المخرجات بقى، المدخلات دي في منها اللي اتباع وفي منها اللي لسه موجود عندي في المخازن. فاللي اتباع ده هو السيلز اللي موجود عندي في المخازن، اللي هو الاندنج انفنتوري، ده اللي بيظهر معايا طبعا في البالانس شيت او الستيتمنت اوف فاينانشال بوزيشن ك كارنت اسيت. ماشي. المهم هي دي البيانات اللي عندي. وعندي البريبيتشوال انفنتوري سيستم، انا لو شغال بالبريبيتشوال ولو شغال بالبريودك. فبيقول لك البيجننج انفنتوري عباره عن 100 وحده ب $6 زي ما هو قايل هنا. ذا انفنتوري اكونت شو ذا انفنتوري اون هاند ات $600. البريبيتشوال هيديك اخد بالك ان معاك حساب المخزون ب 600. نفس الكلام مع البريودك. طيب خد بالك دي طرق لمسك الدفاتر. تعالى بقى نشوفوا تسجيل القيود. لما جيت اشتريت انا 900 وحده، الوحده ب $6 اهو، 900 الوحده ب 6، يعني اشتريت ب 5400. في البريبيتشوال سجلت على طول في المخزون الانفنتوري بكام؟ 5400. لكن هنا سجلت في البرشيزز المشتريات بكام؟ ب 5400. واخد بالك من الفكره؟ ده في البريودك طبعا. طيب الاكونتس بيبل، الاكونتس بيبل لان انا ما دفعتش نقدي يعني، فلو دفعت نقدي كنت هسجل الكاش، لكن بما اني ما دفعتش للمورد بتاعي فبسجل اكونتس بيبل اللي هي الاي بي. تمام، بكام؟ ب 5400. نفس الكلام هنا. فالفرق ما بين البريودك والبريبيتشوال في تعاملهم مع البرشيز ان انا هنا بسجل مشتريات وهنا بسجل مخزون. طيب لما جيت بعت بقى سجلت اكونت ريسيفبل ب 7200 وسجلت سيلز ريفينيو بكام؟ ب 7200. انا بعت ب 7200. تمام. لان انا ما حصلتش كاش برضه، لان ما حصلتش كاش. لو حصلت كاش هسجل كاش، لان ما حصلتش كاش فسجلت حسابات اللي هي العملاء اللي هي الاي ار اكونت ريسيفبل. ونفس الكلام مع البريودك اكونت ريسيفبل وسيلز ريفينيو. لكن في البريبيتشوال بيتعمل قيد تاني بنسميه الكوست اوف جودز سولد، تكلفه البضاعه المباعه. انا البضاعه دي جايبها بكام؟ البضاعه دي انا جايبها ب $6 وبيعها بكام؟ بيعها ب 12. يعني انا جايب ب 6 وبيع ب 12، ف 600 وحده اللي اتباعوا دول في $6 فاداني كام؟ 3600. والمخزون عندي قللته بكام؟ ب 3600. فانا زودت تكلفه البضاعه المباعه ب 3600 وقللت المخزون ب 3600. هنا نو انتري، ما اتعملش قيد هنا. ففي البريودك ما بيتعملش قيد لتكلفه البضاعه المباعه. بعدين لما وصلت لنهايه السنه هنا ما اتعملش قيود في البريبيتشوال. قال لك ذا انفنتوري اكونت شو ذا اندنج بالانس بمعادله. الانفنتوري طلع بمعادله، ونفس الكلام بمعادله هنا، لكن بيبقى عندي هنا تقدر تقول قيود اقفال. فايه اللي بيحصل؟ المعادله قايمه على ايه؟ انا كان معايا 600 وبقى معايا 5400 اشتريتهم. فزي ما بقول البيجننج بلس البيجننج، ثواني كده، البيجننج خليه على جنب عشان تبان. البيجننج بلس البرشيز، تمام، مخزون بدايه بلس اللي اشتريته بيساوي السيلز بلس الاندنج. تمام. طيب انا عايز اعرف الاندنج، فهقول البيجننج بلس البرشيز ماينس السيلز اللي انا
بدايه فتره اشتريته بعته فاداني مخزون نهايه الفتره. فهي دي الفكره، هي 600 بدايه فتره، 5400، 3600 اللي انا بعتهم لان انا بعت 600 وحده ب 12 ب 6. اللي خد بالك السيلز هنا بسجل الكوست اوف جود سولد، تكلفه البضاعه المباعه، مش بسجل السيلز اللي انا بعته. يعني ما باخدش 600 في 12، لا انا بضرب 600 في 6. تمام، زي هنا لو رجعنا اهي 600 في 6 3600 اهي 3600. تمام، فاداني الاندنج. فانا كل تعاملي هنا بالتكلفه دي اللي هي الستة دول، ماليش دعوه بال 12 اللي انا بعت بيها، فاداني رصيد نهايه الفتره الاندنج. ده في البريبيتشوال. طيب خد بالك من حاجه، انا بقول لك الرقمين دول لازم يتساووا مع الرقمين دول، لو ما تساووش ده معناه ايه؟ معناه ان انا عندي حاجه اسمها سبويلج. سبويلج يعني ايه؟ عندي تالف. يعني انا زي ما قلنا هنا عندي 100 وحده وعندي 900. المفروض هنا يعني دول كده 100 و900 يعني 1000. المفروض ال1000 المدخلات دول اللي هم البيجننج والبرشيس يساووا ال1000 المخرجات 600 وال400. طيب لقيتهم اقل، لقيت هنا مثلا بدل 1000 لقيت 900. ده معناه ان انا عندي 100 بشكل مبدئي كده، مش اكيد يعني، عندي 100 سبويلج. والسبويلج ده بينقسم معايا بقى طبعا السبويلج مرتبط بمنتج تام الصنع. يعني لو بتكلم على انتاج تام الصنع، لو الحاجات دي كلها بتكلم على، بما ان في سيلز وكده يبقى انا غالبا بتكلم على فينيش جودز، منتج تام الصنع. لو مش بتكلم على فينيش جودز مش هتبقى سيلز، هتبقى يوزد. اخد بالك، لو بتكلم على الرو ماتيريال هتبقى يوزد، فهيبقى البيجننج بلس البرشيزز بيساوي اليوزد اللي تم استخدامه من الرو ماتيريال بلس الاندنج انفنتوري من الرو ماتيريال. بما ان في سيلز فانا بتكلم على فينيش جودز. لو في فينيش جودز او لو ما اتفقوش، يعني المدخلات ما اتفقتش مع المخرجات، ده معناه ان انا عندي سبويلج. السبويلج ده فيه نورمال سبويلج واب نورمال سبويلج، تالف طبيعي وتالف غير طبيعي. تمام، برضو حاجات دي بتدرسها في محاسبه التكاليف. لو بتتكلم على رو ماتيريال، على ماده خام، فانت كده بتتكلم على حاجه بنسميها الويست، الفاقد. تمام، فالويست مرتبط بالرو ماتيريال، ففي عندي نورمال ويست واب نورمال ويست، برضو بيبقى ليهم معاملات وهنتكلموا عنهم بشكل سريع برضو قدام. خلينا نشوفوا البريودك بيشتغل ازاي. البريودك بيسجل القيود ده، بيقول حط الانفنتوري الاندنج باي كاونت بكام؟ 2400، بيحسبها برضو بنفس المعادله، وبعدين يحط الكوست اوف جود سولد ب 3600. تمام، دول في الجانب الديبت. في الجانب الكريدت بيسجل البرشيز، واخد بالك، والانفنتوري البيجننج. تمام، فاخد بالك الاندنج انفنتوري عندي هنا ب 2400 وهنا برضو ب 2400. وبعدين بقى بيعملوا فيزيكال كاونت، عد مادي، وبيقارن بقى ارقامه بال 2400، هل هم فعلا 2400 وحده موجودين في المخازن ولا اقل مثلا. فلو اقل ممكن يبقى فيه حاجه اتسرقت مثلا. ماشي، نكمل.